قريبا وحصريا على شاشة فرسان العراق. مشاهدينا الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معنا الآن المخرج الأستاذ محمد دلفي. أستاذ محمد، توجهت أنت شمال العراق أعتقد قبل أسبوع أو 10 أيام، شلون كانت الرحلة؟ والله الحمد لله، يعني ماشي الحال، ولو يعني انه واجهنا بعض الصعوبات. نعم. بس الحمد لله والشكر قدرنا نتجاوزها. وصار اتفاق يعني ويا كادر، يعني كادر اغلبيته ناس محترفين، ابتداء من DOP احمد جميل ومدير انتاج حسام سليمان ولاية حسام غزالي وشباب البقية. زين. طيب الأستاذ العفو، التعامل الأول هذا مع الكادر لو عندك؟ لا، بالنسبة للكادر اللي حاليا يعني كتعامل الأول يعني دا أشتغل وياهم، بس إن شاء الله أكو. شلون شفت التعامل معهم؟ لا أكيد يعني الشباب يعني جدا مريحين بالشغل لطيف لطيف. شبابنا الحسينيين منشدين ومنشدين ال group، شلون شفتهم وياك؟ لا، شبابنا هم يعني قبل تكون مثل تربطنا علاقة عمل بيناتهم، فهم أصدقائي يعني. لطيف. أي، فشباب متعاونين ويستاهلون كل الخير وكل التعب وكل التوفيق. جمهورنا الكريم ينتظر هذه الأعمال إن شاء الله، يعني على اتفاق في شعبان إن شاء الله. إن شاء الله بداية شهر شعبان إن شاء الله راح يشوفون كل الكليبات اللي ما يقارب من 9 كليبات إلى 12 كليب تقريبا. حصرية لقناة الفرسان. أكيد حصريا فرسان العراق يعني. طيب مشاهدينا الكرام، إن شاء الله متواصلين وياكم في هذه الحلقة الخاصة من كواليس القصائد الحسينية التي ستعرض إن شاء الله من خلال قناة فرسان العراق الإسلامية. مشاهدينا الأكارم، مشاهدي قناة فرسان العراق الفضائية، معنا الآن المنشد الديني المنشد الحسيني سامح الشامي. سامح، حقيقة أجد وأبدعت في هذا القطع، موفق لكل خير يا حبيبي. إن شاء الله شنو تحضيراتكم لشعبان هذه القصيدة؟ لو عندك إنتاجات بعد مستقبلية. إن شاء الله أكو أعمال جديدة. بالنسبة لهاي القصيدة إن شاء الله هي إنتاج قناة فرسان العراق الإسلامية، حصريا لقناة فرسان. زين. سامح، خليني أقول لك شلون تعاملك ويا محمد دلفي أو محمد دلفي المخرج، تعامله شلون كان وياك يعني؟ والله هذا تقريبا أول تعامل، أول تعامل مع المخرج محمد دلفي. طيب. وإن شاء الله تعامل إن شاء الله بخير، يعني ولو تعبناهم شوية، بس إن شاء الله هذا التعب ما راح يروح إن شاء الله. موفق إن شاء الله، الأجر على قدر المشقة. سامح، الجمهور وإحنا متشوقين نسمع فشي من عندك بهذه الأيام الشعبانية. مو كل ليلة بالعمر تحسبها ليلة ليلة، ليلة ظهور المنتظر هي أحلى ليلة، بس كون ألحق بالعمر واسمع بمهدينا ظهر، على رمش جيلة معتني مو أمشى جيلة، مو كل ليلة بالعمر تحسبها ليلة. الله الله يحلي ويجمل لياليك يا سامح الشامي. مشاهدينا الأعزاء، إن شاء الله متواصلين وياكم في هذه الحلقة الخاصة من كواليس القصائد الشعبانية اللي هي إن شاء الله حصريا على قناتكم الحبيبة، قناتكم الحسينية، قناة فرسان العراق الفضائية. نسياني عالماضي ولا همني، تعال الموت هم راضي ولا جني، صرت نسياني عالماضي ولا همني، تعال الموت هم راضي.